اخوان هذا لاعب كبير، شوفوا الحط، شوف كيفاش غيقلب وكيفاش غيكروشي الكره الاخوان. هذا لاعب كبير، هذا لاعب كبير الاخوان، هذا كيبان لك الملامح ديال لاعب كبير. هذا نتسناوه الاخوان. شوف المغرب الفاسي خاصهم يكونوا فرحانين بهذا اللاعب سفيان بن جديدة، ماركا جوج بيوت الاخوان، باقي صغير، هذا عنده مستقبل كبير، هذا ما شاء الله عليه، ما شاء الله عليه. تشوف شو الهدف الثاني، شو الهدف الثاني كيفاش ماركا الاخوان. هذا بوحدو، هذا بوحدو الاخوان، هذا صافي سال الفيلم، طلعت الكتبة. هذا كنقول انا المنتخب الوطني عيدوه معاهم، يحطوها يجلسوا، يبقى مريحه في ال banc de touche، وملي يجي الدور ديالو يدخلوه. هذا غينفعنا الاخوان. المتابعة وديما الجديد. كمل الهضرة. بن جديدة شفنا يعني نجم الفريق، شفنا يعني تتصدر البطولة يعني من ناحية الاهداف، شنو الشعور ديالك وانت تقود الفريق ديالك الصدارة الثالثة؟ وكيف كتعرفوا الحمد لله اول حاجة، وكيف كتعرف هذا الشيء كاع ما درتو راسي، حنا درناه كاملين مجموعين groupe، وحنا كنخدموا اول حاجة لصالح الفرقة باش نربحوا، وكنمشيو match par match، وديك الساعة كتجي ال résultat ديال الرباح وديالي انا كاع باش كنماركيو، وهذا الشيء كنجمعو كامل، كنقول فضل الدراري وفضل الله سبحانه وتعالى هو الاول. رسالتكم للجماهير المصاويه اللي ديما كتساندكم؟ واللي نقول لهم هو يبقاو يشجعونا ويكونوا معنا، وان شاء الله حنا كنمشيو match par match، وحنا اللي علينا كنتقاتلوا صافي. سفيان، شنو كتشوف ان خاص المنافسة عليك المنتخب الوطني، خصوصا انك تهدف البطولة؟ وكيف كتعرف هادشي كيبقى ديالهم، انا كنخدم، الا كانت شي حاجة علاش لا ما نلبيش الطلب ونمشي.